لأجلك يا ربي نسعى. مرحبا بك يا أخي العزيز، ترى جميلا. كل إنسان جميل خلق الله تعالى، وكل شيء جميل إذا استشعرته جميلا. طبعا، ولكنك مع هذا الجمال جالس في حديقة جميلة وتهب نسمات عطرة، فقد جمعت أنواع الجمال كلها. حقا إنني سعيد، ولكن الإنسان يتجمل بأخلاق جميلة، وبالإضافة جمال هذا الكون بذكر الله، وتصفو الحياة بنور هدى. قل لي باختصار، أين تجد الجمال؟ في وجوه التي تستحيي من الله. سبحان الله، ما أجمل هذه الكلمة. وهل تحب الجمال؟ كيف لا؟ طبعا إن الله جميل يحب الجمال، ولكن المقصود به جمال التقى، لا جمال الشكل والصورة فقط، كما قال الشاعر: ليس الجمال بميزر، ولكن الجمال جمال العلم والأدب. ما شاء الله، والله جئت لنا بكلمات جميلة أعجبتني كثيرا. وأضيف إليك كلمة أخرى لتصبح حياتك جميلة، فإذا أصبحت فقل الحمد لله ما أجمل هذا الصباح، وإذا أمسيت فقل الحمد لله ما أجمل هذا المساء. ما شاء الله، بارك الله فيك، زدتنا علما ومعرفة. وهذا الجمال في اللغة العربية فقط، إن الذي ملأ اللغات محاسنا وجعل الجمال وسره في الذات. شكرا.